نلعب شعري فرج mais نقصر في الوقت حتى يجوا الناس، نعملوا هك ولا نعملوا هك؟ قولي قولي خليك معوي. أسعى الحب والأمل، هذا روح الله والروح القدسي. أكسيل المظفر الثاني من منفاه الباريسي المؤقت يحييكم ويشد على أولاد مفيدة كالعادة. المداخلة هذه فيها زوز مقدمات. المقدمة الأولى، أنا كجلبري كإنسان مواطن عادي، معناتها أنا فحل وخليق ونغوري، عندي عقلية القبيلة، الانتماء للعائلة ولا للحومة ولا للبلاد. أنا عندي شوق طبيعي للدمداء، للدمتاك، عندي شوق طبيعي. نحب صحابي هكا يحبوك، يحبوا ربو فعل ويغير على داره، وهكا مع اخواته، وهكا مع امه. انا كان اخواتي ما تلهوش بيا، وراني مشلت هوني ومشلت هنا، وراني قاتل زوز ارواح، وان شاء الله الله صبار شنو العمل اللي عملتها، ولا مبراكي 20 بانكا ولا صبار. هذه المقدمة الأولى. مقدمة ثانية، أنا نعشق السينما، وكي نقول السينما مش السينما نمشي نتفرج في فيلم تعنيك فيه بزازل وترم، نمشي نتفرج يقولوا في قبل في تونس كي فيلم فيه بزازل يقولوا نمشي نتفرج، فما فيلم تعنيك نمشي الكل نتفرج. non، أنا نحب نتفرج في السينما الهادف اللي عنده رسالة اجتماعية ومجتمعية ومجتمعاتية. Un cinéma qui a un texte, un dialogue, حوار, la qualité du dialogue. Il y a du dialogue cinématographique كيما Audiard. Audiard, Michel Audiard عنده لغة خاصة به، كل ما يكتب نص ياخذوا منه أقوال مأثورة، فرنسا كلها تتشرف به يستعملوها. اللي قاعد يكتب في النص نتاع اولاد مفيده واللي قاعدين يكتبوا c'est des dialoguistes avérés، معناتها بربي يا بربي يا فرج ما تطقطقش على دين ربي، انا قاعد نفلسف وانت تعمل طق طق طق، في بالك قاعدين في train زبور، نيك ام نيك ترشح لي اللبان ترى نيك نيك. انا نتفرج في النص نتاع اولاد مفيده، النص الحوار كي يتكلموا le dialogue، فما dialogue قوي فيه شحنة. لغة خارجة من المجتمع شبه مهذبة، هذه لغة السينما. يا أخي السينما تحب تحكي معاك بلغة سبحان الله الله أكبر والحمد لله والأكبر. أخي أنت تو في الشارع تحكي بسبحان الله والله أكبر، ما هو الرب واسمه تقولوا توما الرب حشيش. اخي تونس، التونسي كي يتكلم في الجملة نتاعو ما فيهاش 2000 كذا من كذا من كذا هكا ولا؟ تنجم تحط ال clavier silencieux فرج وتنجم تخدم على فرج. قاعد يحارب، انا متاكد قاعد يكتب هكا يدافع علي، ما دافعش عليا تو، بعد كي نكمل نحارب ناكل لما ربهم مدافع علي. فرج متحمس ثوري، فرج اكبر منكم في العمر. المسلسل بتاع ولاد مفيدة sur le plan artistique، sur le plan artistique، في ال qualité de l'image en tant que telle، la qualité de l'image en tant que telle، ال pellicule يصوروا ما نعرفش باش يصوروا، قالوا يصوروا pellicule تاع السينما، ال qualité de l'image elle est belle، من بعد les prises de vue elles sont encore plus belles، زيد عليه des artistes majestueux، l'expression du visage, la tonalité de la voix, la gesticulation, le temps du silence et de la reprise du parole, l'angle de vue. سينما بقيمة هوليوود. أنا أقول لكم حاجة، أنا نتفرج مسلسلات les séries américaines نقلق، تحس يمثلوا، تحس فما اصطناع. الوليدات اللي يمثلوا وامهم مفيدة c'est انا نسميهم des icônes، des icônes cinématographiques، ils sont tous beaux. مش beau من معنى جميل beau gosse، ils sont beaux tout court. نجم تكون قبيح الوجه ولكنك tu es beau، tu joues bien، tu exprimes bien le texte، tu es un bon vecteur du texte. منصة انطلاق للنص وللكلمة والفكرة وللإحساس. أنا بالنسبة لي أنا عمل سينمائي، هذه ولاد مفيدة عمل سينمائي، c'est vraiment du cinéma، يفوق مستوى المسلسل. يجي فيلم تشري هوليوود، انا ما نتفرجش فيهم ديما، راه بصراحة انا ما عنديش الوقت نتفرج المسلسلات، surtout ما عنديش الوقت، ما عنديش الوقت. ونحب نتفرج المسلسلات يضحكوا، انا عقلي صغير، نحب نتفرج في الاسبوع يتحر فيه هنا، نتبع تو في كمال تواتي، سي كمال، كمال تواتي تبع فيه معناتها، نحب انا parce que انا محروم من تونس يفكروني في تونس، mais اولاد مفيدة c'est du vrai cinéma، c'est de l'art، c'est du septième art. اكل يمثل boxeur هذاك هو المفيد الكبير، ال padrino هذاك ي représente معناتها la volonté، يجري في جرة غوريلا ال black là le champion du يجري في جرته، والاخر غالب يجري تبعه 600 كيلومتر يجري في جرته، قالوا tu as du souffle، يعني انت ما تسلمش، عندك السوفل، اذا شديت في حاجة توصل لها. كي جا البريكي représente ce boxeur là، انا بيدي j'ai du souffle، ما نسلم حتى ولا اقوى مني، من اقوى géant نحارب دي الرب. تو الغوريلا اللي يجري هذاك شفت انا اليوم العشية شكرا يجري هك ويجري في جرته في البحر، وما يحبش يخدم شو اسمه ربه هو ال boxeur هذا، شو اسمه في الشريط في المسلسل، ها؟ ها؟ بدر شفته اليوم في المسلسل تاع البارح، شفته en différé اليوم العشية هكا طليت هكا طليت ما نتفرجش فيه، ما نحب نشوفهم يعجبوني كاو خاطر نحب نبقى. عاد شفته قال وانت ماكش boxeur وخطيك وما تجيش معايا، انا poids lourd champion du monde ما تجيش تحكي معايا. بدر ما سلمش، والاخر بعث له قال عرفت كيفاش يبعدني وطير ويجبد روحه وهكا وتزعك وفهمت. non بدر ما سلمش وقعد الاخر باش يعمل في ال footing نتاعو في بحر قمرت، يقول في des images اللي prises قمرت لبيت قمرت، يجري الاخر في جرته ما سلمش. ça c'est tunisien. ولو الاخر اللي قدامك géant وتخلط على دير ربه وتجيبه، حني نقدوه ونهدوه، حني نقدوه ونطلعوا على الجبال نهدوها وناكل مسامر في السماء. C'est beau le message, non؟ C'est-à-dire قالوا لك ما تنجمش تخدم مع champion du monde وانت خاتيك، وانت قال هما رفض، il a refusé معناتها ولا insisté وشد صحيح وربح ال contrat واللي خدم معاه بعد اي شيء واللي خدم معاه. انا نحكي sur le plan artistique، dialogue يا مستوى عالمي. انسى هو مجتمع عربي اسلامي وكل العنف، وتحبوش soi-disant ما تحبوش العنف، القران كله عنف اخي. ديننا نحن مش نحن، محمد والذين معه صلى الله عليه وسلم، محمد والذين معه، شنو محمد والذين معه صلى الله عليه وسلم؟ أشداء على الكفار رحماء بينهم، أشداء، فما الشدة في ديننا، لازمنا نكونوا أشداء. على ولاد مفيدة، الناس كل تحارب في ولاد مفيدة، ولاد مفيدة هي وجهكم، هي حقيقتكم، هي الواقع متاعكم. C'est la vraie Tunisie. ولاد مفيدة c'est la vraie Tunisie. قبيلة سمعت وقال لها هذه بدر، قال لها أمي علمتني الحلال والحرام في نفس الوقت. C'est la contradiction de toute notre société. قال لك باش تحبني نعمل، امي علمتني الحلال والحرام بصوته هو، علمتني الحلال والحرام. ما نحبش نقلدو تو، نجم نقلدو راه مش وقت تقليد تو، c'est sérieux. مش كيك الكبول البيوع العبد اللي زعما يكلم في شوارب يسخاب روحه ال padrino le parrain قاعد شو. Jamais نلعب، انا نحب السينما ونحب المسرح، jamais نلعب دور على شورب عار، شخصية pas intéressante du tout، pas intéressante بالنسبة للوعي البشري، ما عندها حتى علاقة، ما عندها حتى علاقة ببرتولت بريشت. ولاد مفيدة درس في السينما وفي النص وفي الموضوع وفي فضح تناقضات هذا المجتمع المنافق. توا لو يعدوا فيها moins 12 وتتعدى في الليل لمخر، حتى القرآن normalement يتعدى في الليل لمخر. فما آيات في القرآن وكواعب أترابا. نبدا قاعد مع بنتي، أنا قاعد مع بنتي عمرها 12 سنة ومازال كي طلعت بزازل، تقول لي بابا شنو هي كواعب أترابا؟ قول لها ريت بزازلك هذيك ربي في الجنة باش يعمل c'est du porno، باش يعطيني سال، باش يعطيني لي انا كابوك، باش يعطيني بزازل قد بزازلك انت بنيتي. ما نجمش نحكي مع بنتي انا هكا، نحن المكاكنيه ما نجموش، انتوما تنجموا بعد تقراو فيه وقت شقة الفطر قدام ولادكم الصغار. انا ما نعديش لولادي القران، صحيح ولادي مسلمين بول عليهم خاطر يتبعوا في امهم، امهم قوية الزب، امهم متزيريه. انا عمري ما حبيت نقول لهم j'en ai rien à foutre، عمري ما حكيت معاهم في الدين. وشنو مسلمين نيكم يعرفوا من ربو شيء، شنو قراو من ربو، قال شنو الا لا ومقاتلهم امهم قاتل الا لا حمل لا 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 والشح وامدوا لا والزب هذاك الشيء يعرف، وشنو حلوف حرام وش يعرفوا الزبي. كيفكم انتوما؟ شو الفرق ما بينهم وبين ولادي وبين التوانسة؟ شو باش تعرفوا ما تجينكم انتم. خلينا مدين السينما، نحكيو سينما اخي. كي توا كي طفل صغير قد بدر، شنو طفل صغير شو وقتها في الفيلم مثلا قداش عمره؟ 24 23 قداش عمره؟ هكاك 25. كيف امه قصة مفيدة. تصور روحك انت ولد مفيدة، امك عندها قصص وعندها حكايات، c'est ça l'histoire. ها تصورك انت شبيه مش موجودين برشا في تونس، تولد في عند امه وحده ويعيش مع امه، مش هما برشا توانسة يعيشوا وحدهم مع امهم على خاطر امهم ما عرستش ولا ابوهم هرب ولا ابوها مات في لامبيدوزا و obligée مسكينه. تعيش مع راجل ولا je sais pas qu'est-ce qui peut arriver dans une vie, avoir trois bébés. ما نحن مش بالله مصلي على النبي علينا. ما هي سعاد عرست عمناول اي وتو نحن في الصيف ما يسالوهاش وقتاش باش تجيب، يقول اش جابت إيه؟ خاطر sûr باش تجيب في الصيف. ها عرست عندها ما يسالوش مشيش وسافروا عملوا شي حاجه، عملوا شي une aventure, non. فيسع نحن في تونس يعرس من هنا يجيب من هنا، ومن بعد ما يجيب الاول وراه بعضه الثاني يجي الثاني وبعد الثاني، خاصة اللي جات بنيه وبنيه. شو اللي عنده بنيه وبنيه تلقاها الثالثة بنيه، ومن بعد الرابعة بنيه والخامسة وليد. ما يقفل لما يجيب حاجة في عينه. هذا السينما الأولاد مفيدة تعري قبح مجتمعكم ونفاقه.